السلام عليكم إخوة الأخوات صحاب قناة إلكترو تكنور، مرحبا بكم. اليوم غادي نشوفوا واحد الدرس هو عبارة عن واحد السؤال طرحه عليه واحد الأخ في الخاص. يعني سؤال مهم، والطريقة قلت أودي غادي نجاوبو، اللهم ندير متي فيديو يستافدوا الإخوان أجمعين. السؤال شنو؟ يعني حطني أمام ان كونتاكتور. السؤال كيقول لك اسيدي كو شوازيغ اونتر 1 و 2. 1 اللي هو ان كونتاكتور بيان سور، و 2 اللي هو واحد رولي ستاتيك. يعني قال لي علاش كنديرو الرولي ستاتيك مع لي ريزيستانس، واش نقدروا نديرو ان كونتاكتور؟ بيان سور نقدروا نديرو ان كونتاكتور مع لي ريزيستانس، ماشي مشكل، ولكن فين كاين الاشكال؟ نعرفوا بعدا يعني فين كتلاقى الخدمه ديال هاد لي دو كومبوزونت. بالنسبه للكونتاكتور كنعرفوا نقدروا نخدموا مع موتور، نقدروا نخدموا مع ليكليراج. اما لي رولي ستاتيك كنخدموهم لا بليبار دي طون كنخدموهم مع لي ريزيستانس شوفونت. يعني واش نسخنوا واحد الفور، ولا نسخنوا شي حمام، ولا نسخنوا شي لوكال، المهم دو تيل فاصون كيخدم مع لي ريزيستانس، يعني اللي كيكونوا تقريبا بحال هاد الشكل ديال ريزيستانس شوفونت. دونك قبل ندخلوا للجواب غادي نشوفوا يعني كيف ما قلت هذا واحد لارموار ديال لي ريزيستانس شوفونت. كنشوفوا بانهم يعني كيستعملوا لا بليبار دي طون ديروا لي ستاتيك كيف ما كتشوفوا في الصوره. هذا واحد لارموار الكتريك، وملي كنقولوا رولي ستاتيك ريزيستانس شوفونت بيان سور كيدخلوا لي تيرمو ريغولاتور، يعني كنريغلوا واحد سيرتان طومبيراتور باش هادوك لي ريزيستانس ماشي كندوزو ليهم الضوء كيبقى دايز ليهم الضوء تو لو طون، نو. يعني par exemple je fixe moi la température ce que je veux, par exemple je veux 40 degrés Celsius، كنريغلها في لو تيرمو ريغولاتور، كيبقى لو تيرمو ريغولاتور ملي كتوصل لا طومبيراتور 41 par exemple il coupe du courant على الريزيستانس. ملي كتهبط لا طومبيراتور ل 39 يعني كيعاود يخدم لو تيرمو ريغولاتور باش يعطي الضوء الرولي ستاتيك، باش الرولي ستاتيك يعطي الضوء الريزيستانس شوفونت. دونك خديت لكم هذا النموذج ديال لي ريزيستانس اللي دايرين بواحد لو تيب. هذاك لو تيب فيه واحد سيرتان كول، هاد الكول يعني خاصها تسخن باش تذوب باش تفيلير واحد البرودوي. دونك نرجعوا للدرس ديالنا اليوم. قلنا عندنا كونتاكتور وعندنا رولي ستاتيك. علاش كنحبدوا لي رولي ستاتيك بور لي ريزيستانس وما كنحبدوش لي كونتاكتور؟ دونك هنا الاخوان كنعرفوا كلنا لي زارك الكتريك. فوالا لارك الكتريك كيكون هو واحد البروباغاسيون دي فو اونتر واحد لي دو كونتاكت. باغ اكزومبل كنشوفوهم بزاف في لي كونتاكتور، كيقدروا يجيو هاد لي زارك الكتريك من موفي كونتاكت باغ اكزومبل، او اكيميلاسيون ديال لا بوسيير في هادوك لي كونتاكت كدير لنا حتى هي لي زارك الكتريك. ولكن اللي مستانسين به حنا بان هاد لي كونتاكتور كيخدموا عنده واحد لو نومبر دو فونكسيونمون نقولوا بار مينيت. باغ اكزومبل il doit fonctionner 2 ou bien 3 fois par minute. يعني الا بقى كيخدم باغ اكزومبل ويسكت، يعني باغ اكزومبل نقولوا حنايا 40 فوا بار مينيت، يعني بزاف، يعني هذوك لي لام غادي تيزاو لي لام دي كونتاكت ديالو. دونك هذا معرض لا بوسيير، معرض للوسخ، معرض بزاف ديال الحوايج. دونك لي زارك الكتريك كاينين فيه، هذه حاجه مفروغ منها. كاين واحد المساله اخرى وهي لو بروي. لو بروي هذا فاش كيتاكسيتا ملي كيجي الضوء لابوبين، يعني كتبقى هاد لابوبين طرق، يعني كاين واحد الكلاكمون، واحد لو بروي اللي كيطلق هاد لو كونتاكتور. بار كونتر هنايا غنرجع بالنسبه للارك الكتريك، هنا ما كاينش بروباغاسيون ديال لارك الكتريك الاخوان في الرولي ستاتيك بتاتا، لانه سيتان سوليد ستيت غولي، يعني توت لي كومبوزونت الكترونيك او بيان دو بويسونس كاينين فيه لداخل. ملي كتشدوا الاخوان كتلقاه سيتين بواط كومباكت. دونك هنا هاد لو كونتاكت كنشوفوا فيه غير لي فيس، لو كونتاكت اللي كيتسد هنا.
بار كونتر لي كونتاكت اللي لداخل ما كيبانوش وما كيتشافوش، يعني ما عمرهم غادي يتعرضوا للوساخ ولا الغبره ولا دونك ارك الكتريك ابسون هنايا. بالنسبه للبروي نفس الشيء، يعني ملي كتجي لواحد ليكسيتاسيون لهاد المواه وهاد لو بليس حنا غنشوفهم بواحد لي شيما، ما كتسمعش شي صداع في هاد لو رولي ستاتيك، يعني الي سيلونسيو. دونك بالنسبه للاخ اللي سول على هذا السؤال، دونك كنظن بانه راه عرف الجواب دابا علاش كنديروا لي رولي ستاتيك مع لي ريزيستانس، لان ما كيكونش عندنا لي زارك الكتريك وما كيكونش عندنا هذاك لو بروي جينون. يعني الا كنتي خدام في واحد لا ماشين وبقى هاد لو كونتاكتور وانت حداكم اوبيراتور طرق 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 غادي يديرونجيك. دونك بالنسبه لي ريزيستانس كنحبدوا الرولي ستاتيك الاخوان، وبالنسبه لي كونتاكتور ما محبدينش، يعني نتفاداو اننا نستعملوا دي كونتاكتور، دونك ديروا لي ستاتيك. وهاد لي رولي ستاتيك الاخوان راه يعني كيخدموا افيكاس، راه تقدر تمشي حتى ل 100 امبير يدوز لك هاد لو كونتاكت هذا. كاينين دي رولي ستاتيك سبيسيال بور لي فورت كورون. دونك قلت هاد لي رولي ستاتيك شكون اللي كيتحكم فيهم لو تيرمو ريغولاتور، لان ملي كنسمعوا التمبيراتور اوتوماتيكمون غادي يكون عندنا واحد التيرمو ريغولاتور اللي كي نظم لينا هذيك يعني الحراره ديال هذاك الفران او ديال هذاك اللوكال اللي باغي نسخنو. دونك غادي نرجع معكم للشيما. هذه الشيما اللي كتكون في تيرمو ريغولاتور، شيما دو برونشمون. عندنا 9 و 10 سيتين اليمونطاسيون. هذا غير نموذج خديت لكم الاخوان، راه ماشي كاع لي تيرمو ريغولاتور كيتشابهوا، هذا نموذج خديت لكم. يعني 9 و 10 قلت اليمونطاسيون، الان و 2 سيت ان كونتاكت سيك اوفير اوروبو، 7 و 8 تا هو سيت ان كونتاكت سيك اوفير اوروبو، و 4 و 5 سيتين سوند، يعني سوند تيرميك، بيان الا بغيتي تقدم بي تي 100 ولا. هنايا هاد لا طونسيون غادي نشوفوها من بعد. دابا غادي نشوفو مع لو كونتاكتور، عندنا فاز وعندنا نوتر. دونك كيفاش غادي نبرونشيو النوتر؟ بيان سور كيمشي ل A2، غادي نديو واحد لا ليزون ا ريزيستونس، ولا فاز غادي تمشي لينا لواحد الكونتاكت 1 والرجعه غادي ترجع ل A1. دونك مريقل انا هاد لو تيرمو ريغولاتور في 40 دوغري، ملي غادي يوصل باغ اكزومبل انا غادي في لي زونفيرون ديال 20 دوغري كيكون هذا مسدود. ملي كتوصل لا طومبيراتور 41 بيان سور غادي تحل هاد لو كونتاكت هذا. نكمل لكم لو شيما. وشيما دو بويسونس راه غادي تمشي باغ اكزومبل اترافير ان كونتاكت دو بويسونس غادي تمشي ريزيستونس. اذا هذا تو لو طون ملي غادي توصل عندنا لا طومبيراتور 40 غادي يبقى هاد لو كونتاكت كيتسد كيتحل كيتسد كيتحل، وقد ما هذا تسد وتحل قد ما الكونتاكتور كيبقى يخدم ويوقف. دونك هادشي علاش لي كونتاكت ديالو معرضين لي زيتانسيل ومعرضين يعني لهادوك لي كونتاكت ما غاديش يدوموا بزاف، لا ديوري دو في ديالهم غادي تكون ناقصه. بار كونتر في الرولي ستاتيك كيف ما كتشوفوا هذيك البليسو موا اللي ما هضرتش لكم عليها في الاول، انا غادي نهضر لكم عليها. البليسو موا هذه سيت اون طونسيون دو سورتي الاخوان. او ليو باغ اكزومبل انا مريقل الرولي ستاتيك ديالي اما لو تيرمو ريغولاتور مريقلو في 40 دوغري، ما غاديش نخدم هاد لو كونتاكت سيك ولا هاد لو كونتاكت سيك، غادي نخدم بهاد الان و 2 هاد البليسو موا. هادي سيت اون سينياليزاسيون اللي كتخرج ديال 12 فولت، هما كاتبين هنا. هاد الرولي ستاتيك الاخواني الا شفنا غادي نحاول نكبر الصوره فوالا. كتشوفوا هنايا انبوت يعني هي لونطري ديال هذاك لو سينيال ها البليس والموا، عندنا من 4 حتى ل 32 فولت ديريكت كورون. يعني هاد لو تيرمو ريغولاتور كيخرج ليا 12 فولت كورون كونتيني، دونك غادي يلائمني مع هاد الرولي ستاتيك. دونك قلت ملي كنوصل باغ اكزومبل انا في لي زونفيرون ديال 20 دوغري وطالب 40 دوغري كتخرج واحد سينياليزاسيون هنا بليس وموا كتاكسيتي هاد الرولي ستاتيك. البليس بيان سور كنديو البليس والموا كنديوه لو موا. هذا لو كونتاكت هو اللي غادي يتسد. دونك بليس قلنا كيمشي البليس، الموا كيمشي الموا. عندنا اون فاز والنوتر. النوتر كندوزو ديريكت لواحد لاباط ديال ريزيستونس، ولا فاز كندوزوها اترافير لو كونتاكت ديال الرولي ستاتيك.
فوالا. دونك هنا هاد لو كونتاكت يعني واخا يتسد ويتحل 20 مره في السكوند او 30 مره، الرولي ستاتيك ما عنده حتى مشكل، لان توت لي كومبوزونت سون انكومبوري، يعني داخلين في الرولي ستاتيك. غادي نشوفوا واحد الشيء اخرى، باغ اكزومبل كنلقاو دي تيرمو ريغولاتور اللي ما عندهمش هاد البليس او موان في البلاك سيناليتيك ديالهم. باغ اكزومبل بحال هاد لوكا هذا، كنلقاو هاد لو تيرمو ريغولاتور كيخدم بطونسيون كونتيني 24، وعندنا غير كونتاكت سيك. غادي نخدموا هاد لو كونتاكت سيك الاخوان. دونك كتشوفوها هو لو موان غادي 10، لو بليس غادي 9، وخدينا واحد ديريفاسيون جبناها الان وخرجنا من دو، مشينا الرولي ستاتيك. هذا هو الرولي ستاتيك الاخوان، وهذه هي لا شارج اللي هي الريزيستانس. دونك هنا عندنا غادي نخدم 24 في هذا لو كوتي، وغنخدم نقدر نخدم حتى ب 380 الا كانت عندي واحد لا شارج اللي غتخدم ليا ب 380. الرولي ستاتيك ما عندوش مشكل، لانه هذا لو كونتاكت سي ان كونتاكت سيك الاخوان. كتدخل فاش كتجيه لو سينيال من لهنايا، يعني كيتسد هاد لو كونتاكت كيدوز ليه هنا 24 كورون كونتيني، كيسد لي هاد لو كونتاكت. دونك نتمنى الاخوان تكونوا استفدتوا، تبارك الله عليكم، وما تنسوناش من الدعم ديالكم كما العاده.